أنا آسفة ورطتك وياي وخليتك هنا بعيد عن أهلك وعن عائلتك، أطفالك. لا، اني ما متزوج، ولو متزوج كان طلقت من وراك. ليش ما معي؟ لان اذا فتحت تليفوني راح تشوف الاتصالات كلها عليك. هسه عبالها اريد ارتبط بوحده. لا عادي، قولها هاي وحدة إرهابية ومحتجزة رهائن، راح تعرف إنه ما عاد بدي أعيش وياها. ما اعتقد هذا راح يقنعها، لان الكل يعرف ان الحب ما يميز اذا كان قاتل او مجرم او اي شيء، يعني شيء حتى لو كان انسان عادي. كلامك صحيح، الحب ما يميز، بس العقل والمجتمع هم اللي يميزون. لذلك قالوا ان الشجعان يعيشون قصص حب، واللي يحب من صدق يتحدى الدنيا كلها. سبحان الله، الكلمة الحلوة شلون تغير نفسية الإنسان. المهم نفسيتك صارت احسن شوي.